مع نهاية القرن 16 ضرب الطاعون إمبراطورية السلطان السعدي القوي أحمد المنصور الذهبي. بدأت الموجة الأولى من هذا الوباء خلال الفترة ما بين 1597 و 1598 ميلادية. ففي سنة 1598 قدر الطاعون يقتل 450 ألف مغربي على الأقل، وتسبب الطاعون في توقف حركة التجارة وإغلاق الموانئ في البلاد. وبحسب كتاب إحياء الخلافة الإسلامية في المغرب للكاتب ديالو ستيفن كوري، فقد كانت فاس من بين المدن الأكثر تضررا، ومن بعدها مدينة مراكش عاصمة المنصور الذهبي اللي بلغ عدد الموتى فيها حوالي 230 ألف شخص، مما جعل السلطان السعدي يحس بالخوف على حياته ويقرر يخرج من مراكش عاصمة الملك ديالو باش يتجنب العدوى ويحكم البلاد من داخل خيام منصوبة في الأرياف في شهور الصيف ملي كان الطاعون في الذروة ديالو. وبينما كان المنصور الذهبي كيعيش في الخيام، كانت الإمبراطورية الشاسعة كتعيش حالة عدم اليقين. فالتجار اللي كانوا كيدخلوا للمغرب عبر الموانئ لقاو الموانئ فارغة أو مهجورة نظرا لعجز الدولة على بسط السلطة ديالها بسبب الطاعون. فكان انعدام الأمن سبب في انتشار العنف وانتشار الشائعات اللي كتقول بأن المنصور الذهبي مات، وبأن العثمانيين والإسبان كيخططوا لغزو البلاد. وما بين 1599 و 1601 ميلادية تراجع انتشار الطاعون، لكن سرعان ما رجع في سنة 1602. في هذه الفترة كان أحمد المنصور انتقل لمدينة فاس باش يحل بعض المشاكل السياسية، فارسل رسالة لولده أبو فارس لمراكش كيخبروا فيها بكيفية إدارة الأزمة في حالة وصول الطاعون لمراكش، اللي فعلا وصل. فقرر أبو فارس يتبع التعليمات ديال أحمد المنصور ويغادر هو أيضا القصر باش يعيش في الخيام في البوادي. بالإضافة للطاعون، لقى المنصور الذهبي نفسه في مواجهة التمرد الداخلي. كان بطل الابن ديالو ولي عهده محمد الشيخ اللي كان كيطمح ينحي الأب ديالو من الحكم، فارسل المنصور الذهبي مجموعة من العلماء باش يقنعوا الابن ديالو بإنهاء التمرد مقابل يوليه على ولاية سجل ماسا، إلا أن محمد الشيخ رفض العرض، مما دفع بأحمد المنصور يخوض حرب ضد ولده. وفي أكتوبر 1602 ميلادية ربح المنصور المعركة ضد ولده. رغم أن المنصور خرج منتصر في الحرب العسكرية، إلا أن الحرب ديالو ضد وباء الطاعون ما انتهاتش، فبقى أحمد المنصور بفاس بعيد على العاصمة ديالو مراكش. لكن الوباء وصل لفاس فاتصاب هو أيضا بالطاعون ومات بضواحي المدينة سنة 1603. فتم إقامة مأتم بسيط لأعظم ملوك الدولة السعدية اللي حكم إمبراطورية امتدت على مساحات واسعة، وتدفن فاس. ثم من بعد ذلك تم نقل الجثمان ديالو لمراكش باش يتدفن جنب الأسلاف ديالو. من بعد الوفاة ديال أحمد منصور عانت الدولة السعدية من الانقسام ما بين الأبناء ديالو اللي حاولوا إزاحة بعضهم بعض عن الحكم، مما عجل بانهيار الدولة سنة 1658 ميلادية من بعد المقتل ديال أحمد بن محمد بن الشيخ بن زيدان واستيلاء الأخوال ديالو آل شبانات على الدولة. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد القناة، وشكرا على المتابعة.